عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده ان شاء الله. في الفيديو ده انا هتكلم عن اللايف تيست جورنالينج، لان انا اوريدي في الفيديو السابق اتكلمت ازاي تعمل جورنال وانت بتعمل باك تيست. المره دي في الفيديو ده هشارك معاك ازاي تعمل جورنال باللايف تيست، ولكن خلي بالك المرحله دي من اهم المراحل. انت فقط في المرحله دي بتبتدي تقيس الاستراتيجيه، ولكن على اللايف تيست بدون ما تحاسب نفسك على اي شيء، سواء كنت صح سواء كنت غلط. لذلك تركيزك الحقيقي في المرحله دي هو ازاي تنتقل من الباك تيست لللايف تيست وتبتدي تبني ثقه في حركه الماركت، ثقه في حركه السوق. طبعا الثقه دي بتاخد وقت عشان تتبني، يعني ما ينفعش تعمل لايف تيست لمده اسبوع، ما ينفعش تعمل لايف تيست لمده اسبوعين. اقل حاجه انك تعملها في اللايف تيست هي 3 شهور عشان تبتدي تبني الثقه في حركه السوق، تبني الثقه في الاستراتيجيه، واللي من خلالها هيكون سهل جدا انك تعمل ترانزيشن من الباك تيست لللايف تيست، ومن اللايف تيست لانك تعمل ريسك على الديمو اكونت عشان تبتدي تكتشف المشاكل اللي هتبتدي تظهر عندك على الديمو اكونت، واللي بدوره مجرد ما تحلها هيكون سهل عليك جدا تعمل ترانزيشن لللايف اكونت او الحساب الحقيقي بتاعك. طبعا انا هشارك معاك لايف تيست على الماركت شمعه على ال1 مينيت تايم فريم، ولكن قبل ما ادخل على اللايف تيست لازم اتكلم عن 4 محاور اساسيه لازم تكون فاهمهم قبل ما ادخل على اللايف تيست. المحور الاول، ليه اللايف تيست اهم من الباك تيست؟ بكل بساطه لان اللايف تيست هو الوحيد اللي بيقربك من الحقيقه. ليه؟ لان السوق الحقيقي لا يساوي تماما الشرط القديم، وبالتالي في الباك تيست انت اوريدي بتتعامل مع داتا خلاص خلصت، الحركه بتكون واضحه بتكون كلير. لكن على اللايف تيست كل شمعه بتكون لسه بتتكون، وطالما كل شمعه لسه بتتكون فانت اوريدي في حاله عدم يقين. ولازم تفهم كويس، انا قلتها مره وهقولها ملايين المرات، التداول في الاساس قائم على عدم اليقين، وعدم اليقين ده اصلا مش موجود في الباك تيست، عدم اليقين هو موجود في اللايف تيست. وبالتالي اللي لازم تفهمه ان اللايف تيست بيختبرك انت، مش بيختبر الاستراتيجيه. الباك تيست بيقول لك الاستراتيجيه دي تنفع، الفكره دي قايمه، الفكره دي تنفع تتنفذ. على اللايف تيست او على الماركت الحقيقي لا، الوضع هنا مختلف. طيب ليه؟ لان اللايف تيست هنا بيقول لك انت تقدر تنفذ الاستراتيجيه دي ولا لا، تقدر تنفذ الفكره دي ولا لا، ودي اهم نقطه في الرحله كلها. طيب ده هيقول لك ايه؟ ده بكل بساطه هيقول لك ان العيوب اللي انت مستحيل تشوفها في الباك تيست اوريدي انت هتشوفها على اللايف تيست. بمعنى على الباك تيست انت تقدر تدخل التريد، على اللايف تيست هيقول لك اذا كنت هتدخل الصفقه ولا لا، بتخاف فبتقفل الصفقه بدري، بتطمع وتسيب الصفقه، بتكسر القواعد بتاعتك ولا لا. وبالتالي انت لازم تخلي بالك ان الحاجات دي هي اللي بتكسب، الحاجات دي هي اللي بتخسر، مش الاستراتيجيه، لا، البيهيفير بتاعك، التصرف بتاعك مع الماركت. لان الباك تيست مجرد من اي شيء واقعي، على عكس اللايف تيست لا، على اللايف تيست الموضوع بيبقى فيه سليبج، الموضوع بيبقى فيه تنفيذ حقيقي للصفقه، الموضوع بيبقى فيه سبريد، وبالتالي النتائج اللي انت هتحصل عليها هنا في اللايف تيست هتكون نتائج حقيقيه وتقدر تعتمد عليها. وبالتالي لو هلخص الكلام السابق كله في جمله واحده فهقول لك ان الباك تيست بيقول لك انت ماشي صح، اللايف تيست هو اللي بيحدد اذا كنت انت هتكمل ولا كنت هتفشل. وبالتالي انا كده انتهيت من محور رقم 1، هتكلم عن محور رقم 2 وهو الفرق الحقيقي ما بين اللايف تيست والباك تيست. لو انا هتكلم عن الباك تيست فلازم تفهم انت بتشتغل على داتا قديمه، السوق اوريدي عمل الحركه وانت شايف كل حاجه حصلت قدامك بشكل مثالي. طبعا مش بيبقى فيه ضغط نفسي خالص، طبعا التنفيذ بيكون مثالي، مفيش تاخير، مفيش سبريد، مفيش اي سليبج. لذلك سهل جدا في الباك تيست انك تختار الصفقات الحلوه، الصفقات اللي السعر اوريدي اتحرك فيها بشكل فلويد للهدف بتاعك. وبالتالي ده يوصلك لايه؟ ده يوصلك لنتيجه منطقيه، وهي انك في الباك تيست دايما بتحس ان الاستراتيجيه جامده، الاستراتيجيه ما فيش منها اتنين، ولكن خلي بالك لان احيانا ده بيكون وهم، بيكون مش حقيقي. لذلك المرحله اللي بتفصل هنا هي اللايف تيست، لان هي اللي بتبينك على حقيقتك. طيب ليه؟ لان السوق هنا شغال قدامك في اللحظه اللي انت موجود فيها قدام الماركت. رقم 2 انت مش عارف السعر رايح فين. رقم 3 بيكون في عندك ضغط نفسي، خوف، طمع، تردد، بيكون عندك في تنفيذ حقيقي، بيكون في سبريد، بيكون في سليبج، بيكون في تاخير، زائد انك لازم تلتزم بالقواعد غصب عنك، ما ينفعش تعمل اي حاجه غلط، ما ينفعش تبعد الستوب عن مكانه، ما ينفعش تحرك التيك بروفيت بعيد عن مكانه. وبالتالي النتيجه اللي بتحصل عليها من اللايف تيست هو ان هو بيكشف لك حقيقتك قدام الماركت، بيكشف حقيقه الاستراتيجيه بتاعتك قدام الماركت. بمعنى في الباك تيست الصفقه دي كانت واضحه جدا، كنت هدخلها، الصفقه دي سهله جدا عليا. في اللايف تيست بقى لا، طب هو انا هدخل هنا ولا استنى؟ طب يمكن تضرب ستوب، طب استنى تاكيد تاني، طب استنى السعر يعمل لي شمعة دوجي من المكان اللي انا عايز اخش فيه. انت شفت انت بتعمل ايه وانت على اللايف تيست؟ وبالتالي هو ده الفرق الحقيقي
ما بين اللايف تيست والباك تيست. وبكده انا خلصت محور رقم 2. هدخل بقى على محور رقم 3. ليه الباك تيست ممكن يضحك عليك؟ بكل بساطه لان الباك تيست بيخليك شايف المستقبل، بتبص على الشرط القديم او على الداتا اللي اوريدي خلصت، واللي بدوره بيخليك تلقط القمم والقيعان الاساسيه في الشرط بكل سهوله وبكل وضوح. طبعا الاتجاه بالنسبه لك بيكون واضح، الصفقات النظيفه بتبان لوحدها، وبالتالي احنا كبشر هنختار احسن السيناريوهات اللي حصلت في الحركه، مش الواقع الحقيقي اللي اوريدي انت بتمر فيه وانت اثناء اللايف تيست. وطبعا ده اللي انت هتشوفه في فيديو النهارده، ازاي قدرت اعمل ايدنتيفاي لاعلى قمه، وازاي كنت هتريد من اعلى قمه في الشرط استهدافا لكل السيوله اللي موجوده في الاسفل استهداف ل 100 نقطه. ولكن كل ده انا عملته على اللايف تيست بدون ما ادخل اي تريد، لان هدف الفيديو هنا مش ان انا ادخل تريد ولا اوريك انا اقدر اعمل ايه. هدف الفيديو هنا ان انت تتحط على الطريق السليم، تتحط على الطريق الصحيح، ازاي تعمل لايف تيست على الماركت. وده بدوره هيعرفك فين اماكن القوه بتاعتك، فين اماكن الضعف بتاعتك، وبالتالي هيساعدك جدا في بناء الثقه في حركه السوق، في حركه الماركت. ودي اهم نقطه بالنسبه لي. خلي بالك، انت ممكن تشوف الصفقه بتاعتك داخل نطاق الاستراتيجيه بتاعتك وما تدخلش، وقتها هنا هيكون الاستراتيجيه نجحت، الماركت نجح وانت ما نجحتش. لذلك انت هتنجح ازاي وانت حاطط نفسك تحت ضغط انك تكون صح او غلط؟ والمشكله احنا كبشر بنقيس الصح والغلط بالنتائج. انا عملت فلوس انا صح، انا خسرت فلوس انا غلط. لذلك هو ده هدف الفيديو بالظبط، ان انا اخليك تبني ثقه، تبني خبره، تتعرف على الاستراتيجيه بتاعتك بشكل واضح، وتكرر كل اللي انا هعمله في الفيديو ده لمده 3 شهور. وبكده انا خلصت المحور الثالث. هدخل بقى على المحور الرابع، وهو ليه اللايف تيست بيكشف لك مشاكلك النفسيه ومشاكل التنفيذ بتاعتك. بكل بساطه لان انت في اللايف ماركت انت اوريدي بجد بتكون تحت ضغط، الصفقه داخله عليك تبدا تشك في نفسك، السعر بيقرب من الستوب تخاف وتقفل بدري، الصفقه تكسب تطمع وتشيل التيك بروفيت وتسيبها تمشي اكتر من اللازم، تخسر صفقه تدخل بعدها مره تانية ومره ثالثه عشان تعوض. طبعا الحاجات دي انت مش هتشوفها في الباك تيست، الحاجات دي انت اوريدي هتحس بيها وهتمر بيها في مرحله اللايف تيست. لذلك تاني بكرر، في اللايف تيست ما ينفعش تحط اي فلوس في بدايه ما انت طالع من الباك تيست لللايف تيست، حتى لو كانت على حساب ديمو، لان اوريدي ده هيعطل المرحله اللي انت بتتعلم فيها. طبعا كل ده كان بخصوص المشاكل النفسيه. طيب بالنسبه لمشاكل التنفيذ، طبعا دي الحاجات العمليه اللي بتحصل وانت اوريدي داخل الصفقه، زي مثلا بتتاخر في الدخول فالسعر يهرب منك ما تلحقش تدخل، بتدخل بدري زياده الصفقه تضرب ستوب، مش ملتزم بالستوب، مش ملتزم بالهدف، بتغير رايك دايما وانت جوه الصفقه، بتكسر قواعد الاستراتيجيه بتاعتك. وبالتالي انت هتكتشف وقتها ان المشكله مش في الاستراتيجيه، المشكله في تنفيذك انت ليها، انت بتنفذها ازاي، انت بتعمل ده ازاي وانت على اللايف ماركت. لان في الباك تيست انا هدخل هنا ستوب هنا التيك بروفيت هنا شكرا الموضوع انتهى. لكن على اللايف تيست طب استنى شويه، طيب يمكن يطلع، طب اقفل الصفقه، طب احرك الستوب، طب اشيل التيك بروفيت. كل الحاجات دي بتكتشفها جوه اللايف ماركت. لذلك وقتها هتعرف كويس المشكله عندك سايكولوجي ولا المشكله في التنفيذ. وبكده انا خلصت الاربع محاور الاساسيه اللي انا هتكلم عنهم. خليني ادخل على السلايد اللي بعديها. طبعا زي ما انت شايف ده اللايف تيست اللي انا عملته النهارده، ولكن الصوره دي بالنسبه لك هي عباره عن باك تيست لان انت اوريدي بتشوفها هنا دلوقتي. طبعا التريد دي كانت في الاساس شورت استهدافا للقاعده، القاعده الانتري كانت هتكون من هنا، الستوب لوس كان هيكون هنا. وزي ما انت شايف دي البي دي اريز اللي انا استخدمتها عشان اعمل نافيجيشن لحركه السعر. وبالتالي عشان تعمل جورنال بشكل صحيح انت لازم تاخد السلايد اللي موجوده قدامك دي سكرين شوت، واول ما ادخل في الفيديو عند لحظه معينه قبل ما الحركه دي كلها بالكامل تتكون هتلاقيني وقفت الفيديو 3 ثواني وبقول لك خد سكرين شوت هنا قبل ما الحركه دي تتكون بالكامل، ومنها تبتدي تتابع معايا في الفيديو خطوه بخطوه ازاي قدرت اعمل نافيجيشن وعملت هايبوثيتيكال انتري او عملت انتري افتراضيه بناء على اللايف ماركت، بناء على اللي انا شايفه في السوق دلوقتي حالا، وازاي قدرت اعمل نافيجيشن للستوب لوس بشكل صحيح. ولحد هنا انا انتهيت من الجزء النظري من الفيديو. يلا بينا ندخل على الجزء العملي. لو تاخد بالك ده الناسداك على ال1 مينيت تايم فريم، عندي هنا باي سايد ليكويديتي او قمه، السعر نزل منها بالشكل ده، عمل ماركت ستراكشر شيفت، السعر صحح ونزل بقوه للاسفل. حاليا لو تاخد بالك السعر بيتم تداوله قريب جدا من القمه اللي موجوده هنا، وعندي رينج صاعد بالشكل اللي انت شايفه ده. لذلك لو السعر قدر يصعد ياخد القمه اللي موجوده هنا تاني، اللي هي اوريدي القمه اللي موجوده هنا، هيكون عندي امكانيه لان السعر يصحح ويعمل باك للرينج اللي موجود هنا. طيب فين الرينج ده؟ بكل بساطه القاع اللي موجود هنا. لذلك على الاقل لو قدرنا ناخد القمه اللي موجوده هنا ممكن نصحح ل 50% من الرينج. طيب عندي ايه عند 50% من الرينج؟ عندي بالشكل اللي انت شايفه ده سيل سايد ليكويديتي او ريلاتيف ايكوال لو. طيب اذا الريلاتيف ايكوال لو دول هيكونوا درو اون ليكويديتي لحركه السعر.
لو تاخد بالك السعر اوريدي سحب القمه. خلينا نشوف السعر هيوفر لنا ايه بناء على السيت اب او بناء على الاكسبكتيشن اللي احنا عايزين نشوفها. طبعا لو تاخد بالك انا عندي سيل سايد هنا كمان. لو تاخد بالك السعر بيتم تداوله داخل الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، دي بولش فير فاليو جاب. خلينا نشوف هل السعر هيقدر يصعد ياخد القمه اللي موجوده هنا مره تانية، ولا السعر هيتعامل ازاي مع الجاب اللي موجوده هنا. طبعا لما انا بتكلم معاك على اللايف ماركت ده مش معناه ان انا لما احدد جاب زي دي ان انا هاخد منها انتري، لكن الفكره كلها انا بشوف السعر هيتعامل ازاي مع الجاب الايجابيه اللي موجوده تحت الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. لاحظ ان السعر حول الجاب دي الانفرجن واغلق تحتيها. برضو هل اقدر استخدمها كانفرجن؟ لا. وطبعا هي دي الفكره عشان احاول اوصل لك ان مش اي جاب السعر يكونها اقدر استخدمها كانفرجن. في فرق ما بين الجاب اللي انا هستخدمها في الانتري، وفي فرق ما بين الجاب اللي انا براقب عندها حركه السعر. لاحظ ان السعر عمل بامب للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طبعا فايده اللي انا بعمله دلوقتي ده هو بيعرفك ازاي تاخد الموديل اوف انتري بتاعك بناء على الكومفورت زون، بناء على انت مرتاح لايه في حركه السعر. يعني خليني اتكلم معاك بشكل اوضح. خليني اشيل الجاب دي. لو السعر قدر يضرب سعر الافتتاح للشمعه اللي موجوده هنا هيكون ده عباره عن تشينج ان ستيت اوف ديليفري. طيب ليه؟ لان السعر صعد بقوه للاعلى، خد القمه اللي موجوده هنا. لو السعر نزل وقدر يتراجع يضرب سعر الافتتاح، اذا الماركت غير وضعيه التسليم. الماركت في الصعود ده كان بيوفر لي باي سايد ديليفري، خد منه القمه السابقه. لو نزل ضرب سعر الافتتاح، اذا الماركت حول لي الدليفري بتاعه من الباي سايد ديليفري للسيل سايد ديليفري. هل اثناء تحويل الماركت من الباي سايد ديليفري للسيل سايد ديليفري محتاج اغلاق عند الاوبننج برايس هنا؟ لا. لو السعر قدر ينزل يضرب ده بديل، اذا خلاص الماركت غير وضعيه التسليم للوضعيه البيعيه. لاحظ السعر بيتفاعل مع الديل اللي موجود هنا. الديل اللي موجود هنا هو في الاساس ريجكشن بلوك. طبعا ريجكشن بلوك بناء على ان السعر سحب القمه السابقه، وبالتالي انا عايز اشوف من الويك ده او الديل ده تفاعل بريش او تفاعل سلبي. خليني اعمل له جريدنج. لو احنا بريش مش عايز اشوف السعر يغلق عند ال 50% من الوك اللي موجود هنا. طيب هل ده معناه اخد تريد من هنا؟ لا. ده معناه ان انا بعمل ميجر للسترنس، بقيس القوه بتاعت السعر في ان هو يصعد للاعلى. لو السعر قدر يغلق فوق ال 50% افهم كويس القمه دي هتتضرب مره ثانيه. لكن لو السعر ما قدرش يغلق فوق ال 50% ده دليل على البرشنس او دليل على الضعف في حركه السعر، وبالتالي منه هتشوف السعر بيتحرك بشكل اجريسيف للاسفل. لاحظ السعر اغلق فوق ال 50% من الوك اللي موجود هنا. اذا طبيعي انك تشوف السعر بياخد القمه اللي موجوده هنا مره ثانيه. زي ما انت شايف السعر عمل بومب للقمه مره ثانيه. كده الوك ده بالنسبه لي وظيفته انتهت. خلينا نشوف السعر هيتعامل ازاي مع الفلو الجديد. لحد الان الشيء اللي لافت انتباهي ان احنا خدنا الباي سايد اللي موجود هنا بالشكل ده. السعر خد القمه اللي موجوده هنا مره، وبعد كده صعد للاعلى خد القمه اللي موجوده هنا مره. يبقى انا عندي هنا 3 ستيجز من الباي سايد ليكويديتي، من حيث ان السعر كون لي قمه طلع خدها، كون قمه طلع خدها، يعني الباي سايد اتاخد هنا. وبالتالي لو انا برش لازم اشوف السعر يغلق تحت الجاب دي يحولها لي لانفرجن فير فاليو جاب. لاحظ ان الاغلاقات كلها داخل الجاب، يعني الجاب دي لسه ما اتحولتش الانفرجن فير فاليو جاب. لاحظ ان السعر صعد عمل بامب للهاي اللي موجود هنا. طبعا ده هيكون التشينج ان ستيت اوف ديليفري بتاعي الفاليد. لو السعر قدر ينزل يضرب سعر الافتتاح اللي موجود هنا هيحول لي الشمعتين اللي موجودين هنا لتشينج ان ستيت اوف ديليفري. لاحظ ان السعر هنا ضرب سعر الافتتاح بالشكل اللي انت شايفه ده. خليني اعمل لك زوم. السعر هنا ضرب سعر الافتتاح بتاع الشمعتين اللي موجودين هنا. في اللحظه دي انا اقدر اعمل شورت دلوقتي، والستوب لوس دايركت هيكون فوق القمه اللي موجوده هنا. مش محتاج الشمعه دي تغلق، مش محتاج السعر ينزل للاسفل. على طول انا ممكن ادخل شورت في اي مكان من اللي موجود هنا داخل الشمعتين دول زي ما السعر بيتم تداوله دلوقتي، والستوب لوس بتاعي دايركت هيكون فوق القمه اللي موجوده هنا.
لاحظ ان السعر تم تداوله داخل التشينج انستيتيوت ديليفري مره تانية، وبالتالي هنا الماركت بيديك سيجنال ان هو خلاص هيتحرك بشكل اجريسيف للاسفل، وبالتالي اي ريتريسمنت للتشينج انستيتيوت ديليفري هنا انا اقدر اعمل اد للبوزيشن بتاعي، اقدر اضيف سل تانية او اخش بجزء تاني من العقود اللي معايا. لاحظ السعر حول الجاب اللي موجوده هنا الانفرجن فير فاليو جاب، خلينا نشوف السعر هل هيقدر يوصل لها. وخلال تداول السعر للانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، القاع اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي، القاع اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي، وكذلك الريلاتيف ايكوال لو. طبعا دايركت الستوب لوس بتاعي هيتنقل عند الاوبننج برايس اللي موجود هنا. طبعا ده هيكون اول جزء من الارباح، ده هيكون تاني جزء من الارباح، والسيد اللي موجود هنا هيكون اخر تارجت لحركه السعر. طبعا لو تاخد بالك اول ما السعر تفاعل مع التشينج انستيتيوت اوف ديليفري بالشكل اللي انت شايفه ده، قلت لك اي صعود للاعلى هيكون فرصه انك تدخل شورت. لذلك خليني اوريك حاجه. لو انا دخلت شورت من هنا، اول هدف بالنسبه لي هيكون على الاقل 40 نقطه بالشكل اللي انت شايفه ده. ده اول هدف من الانتري اللي موجوده هنا. الستوب لوس هيكون 13 نقطه. ده طبعا بالنسبه للناس اللي بتحب السوينج تريد، او ان هي تاخد صفقه من اول القمه وتنزل استهدافا للسيوله اللي موجوده في الاسفل. لاحظ السعر هنا سايب لي جاب سلبيه. طبعا دايركت بناء على الحركه دي الستوب بتاعي هيتنقل هنا. خليني اعمل لك بس توضيح، لو انا الانتري كانت هتتاخد عشان تعرف حاليا احنا فين. وبالتالي خليني اغير كمان لون الستوب لوس. وبالتالي انا حاليا لو الانتري بتاعتي هنا فانا خلاص اوريدي تحت البريك ايفن. زي ما انت شايف السعر بيتم تداوله داخل الجاب السلبيه اللي موجوده هنا. طبعا اللي حصل ده بالنسبه لي غير مقبول في التريد، ولكن انا مدي السعر فرصه ان هو خلال الشمعه دي او اللي بعديها يحول الجاب دي لريكليمد بيرش فير فاليو جاب، يعني السعر ينزل يغلق تحتيها مره ثانيه، يعمل لها ريتست وينزل بشكل اجريسيف للاسفل. لاحظ السعر نزل اغلق تحتيها وبيعمل لها ريتست في الشمعه اللي موجوده هنا. خلينا نشوف تفاعل السعر من الجاب دلوقتي هيكون ازاي. طبعا مجرد ضرب سعر الافتتاح للشمعتين اللي موجودين هنا، الستوب لوس دايركت هيتنقل من هنا للقمه اللي موجوده هنا. لاحظ السعر اغلق هنا بجسم ضعيف جدا جدا فوق الجاب. هل ده يعتبر ان السعر حول الجاب دي الانفرجن على الورق او على الماركت؟ يعتبر حولها الانفرجن، لكن هل ده اللي انا عايز اشوفه؟ لا. وبالتالي اللي انا بستناه ان انا اشوف السعر ينزل بشكل اجريسيف يضرب سعر الافتتاح بتاعت الشمعتين اللي موجودين هنا. لاحظ السعر بيتم تداوله داخل الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. انا كان عندي هنا باي سايد ليكويديتي، السعر صعد اخده، كون لي باي سايد جديد السعر طلع اخده، كون لي باي سايد جديد السعر طلع اخده. لاحظ كان عندي هنا باي سايد ليكويديتي، السعر طلع اخده، اتكون عندي باي سايد ليكويديتي، السعر طلع اخده، اتكون عندي باي سايد ليكويديتي، السعر طلع اخده. وهي دي فكره ان السعر فراكتال او السعر بيكرر نفسه. طبعا قلبا وقالبا احنا كده كده برش طول ما السعر محافظ على الاغلاقات تحت الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. لذلك الستوب لوس بتاعي موجود عند الانفرجن فير فاليو جاب ولكن عند الهاي. لاحظ السعر ضرب سعر الافتتاح في الشمعه اللي موجوده هنا، اذا دايركت الستوب لوس بتاعي يتنقل عند القمه اللي موجوده هنا زي ما قلت لك. دلوقتي لو السعر هينزل يجيب السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، مش عايز اشوف السعر يعبي الجاب اللي موجوده هنا بالكامل، على الاقل لازم يسيب لي جزء منها فاضي. لاحظ الجاب اللي موجوده هنا، ده الجزء الفاضي اللي سعر سابه لي من الجاب، وبالتالي ده بيديني استرنس وان انا اقدر اشوف الحركه اللي جايه في الشموع اللي جايه هتكون ماشيه ازاي.
طول ما السعر ساب لي جزء فاضي فده الشيء المفضل بالنسبه لي في التريدز اللي انا باخدها. وبالتالي لو تاخد بالك الشمعه اللي بعديها جت عملت ايه؟ نزلت بشكل اجريسيف للاسفل. طبعا لاحظ فرضيا لو انا داخل تريد اوريدي من هنا والستوب لوس بتاعي هنا، فانا اوريدي لحد الان على بروفيت. لاحظ كل الاهداف جاتت في شمعه واحده، شمعه 1 مينت. اتوقع ان مفيش اكتر من كده هيكون افضل من انك تعمل باك تيست على اللايف ماركت، لان اتوقع مهما كان مش هتتعلم بالشكل الصحيح الا اذا كنت شايل المخاطره خالص من الماركت. وده اللي بيخليك تبني الثقه في حركه الماركت. بكل سهوله انا كان ممكن اعمل باي او سيل، يعني انا كان ممكن بكل سهوله اعمل سيل من هنا، ولكن الفكره كلها تكمن في ايه؟ ان انا بعلمك ازاي تعمل ده على اللايف تيست، ازاي تعمل ده بدون ما تدخل مشاعرك. وبالتالي ده هيخليك تثق في الماركت، لان انت هنا مش بتاخد اي قرارات متعلقه بالفلوس، وبالتالي اي نتيجه مهما كانت ايه هي مش هتاذيك، مش هتعمل لك اذى مادي، مش هتعمل لك اذى نفسي، ولكن هي دي الطريقه اللي انت تثق بيها في حركه السوق. طبعا ناس كتير هتقول طب ليه التشينج ان ستيت اوف ديليفري اللي حصل هنا كان بديل وليه انا ادخل من هنا؟ وهو ده بكل بساطه اللي انا بجاوبك عليه، لان انا واثق في حركه الماركت، لان انا الحاجات دي شفتها اكتر من الاف المرات وعملتها بنفس الطريقه اللي انا بعملها اوريدي دلوقتي قدامك وبعلمها لك. هو ده اللي بيخليني اثق في حركه الماركت. طيب ازاي عرفت ان السعر هيتحرك من الجاب دي في شكل بيرش؟ كل ده عشان انا شفته لايف كتير على حركه الماركت. الجاب اللي موجوده هنا، لاحظ الفراغ السعري اللي قلت لك السعر سايبه هنا، قلت لك ده دليل على القوه ولا على الضعف؟ ده كان دليل على قوه الماركت في الحركه للاسفل. ليه؟ لانه سايب لي جزء من الجاب فاضي، وبالتالي تتوقع ان انت تشوف السعر يتحرك بشكل شارب بشكل اجريسيف للاسفل. هي دي الحاجات اللي انا كنت بعملها وما كنتش بحط وراها اي مخاطره عشان اتعلمها وعشان ابقى واثق في حركه الماركت بشكل كبير جدا، ويخليني لما اجي احط ريسك، زي لو انا حطيت ريسك من هنا كنت هبقى مطمن جدا جدا. لو انا حطيت ريسك من هنا، لو كنت داخل من الجاب اللي موجوده هنا كنت هبقى مطمن جدا جدا. لو انا حاطط ريسك في الجاب دي والستوب لوس فوق الانفرجن فير فاليو جاب، الجاب اللي موجوده هنا كنت هبقى مطمن جدا جدا وانا حاطط ريسك والستوب لوس بتاعي كان هنا. وكل الكلام ده كان هيؤدي لهدف واحد، السيل سايد ده، السيل سايد ده، السيل سايد ده. انا بتمنى اكون قدمت لك معلومه مفيده، وبتمنى الفيديو ده يكون ملهم بالنسبه لك، وبالتوفيق ليكم جميعا كده يا رب.